جرحى الثورة الذين تكفلت بهم قطر، وهم 3، 2 منهم أصيبا بطلقات رصاص على مستوى الفك، وهما نبيل الحبلاني وبيرم مهاجر نصيب، يقيمان حاليا في مؤسسة حمد الطبية في قسم جراحة الوجه والفك. والثالث هو نجيب الحمزاوي، تعرض إلى عملية تعنيف على مستوى الرأس خلفت له أضرارا على مستوى البصر. العملية إن شاء الله نعملها نهار 17/5، هذه عملية أولى، وإن شاء الله إذا ما عملية كبيرة يعملوها لي إن شاء الله، إذا ما يقدروا يمكن يخرجونا للخارج يبعثونا عن حساب قطر من هنا. إقامة طيبة كعلاج لحد الآن ماشيين معناتها ماشي باهية. الإقامة باهية ملتهين بينا الحمد لله. العلاج قاعدين يعاودوا لنا في الدوسي نتاعنا من جديد باش يثبتوا كل شيء من جديد. كما أدى رئيس الجمهورية المؤقت زيارة إلى المدرسة التونسية في قطر، اطلع خلالها على سير العملية التربوية في المدرسة التونسية، وألقى خلالها كلمة أكد فيها مراهنته على الأجيال الجديدة التي وصفها بالحيوية والنشاط والذكاء، وبأنهم مستقبل تونس. هذا وعاين رئيس الجمهورية المؤقت الأرض التي منحتها قطر لتونس لتقيم عليها سفارتها. وكان لرئيس الجمهورية المؤقت السيد محمد المنصف المرزوقي لقاء بالجالية التونسية المقيمة بقطر، استمع خلاله إلى مشاغلهم. هناك بعض إشكاليات، هناك بعض الأخوة من التونسيين الذين جاءوا إلى دولة قطر ولكن لم يتحصلوا على الشغل المناسب لهم، فبقيوا دون شغل. جاءوا لهنا بعقود الحقيقة وهمية أو عقود مزيفة أو بوعود خلابة ولكن ليس لها رصيد عملي. ونحن نداءنا لفخامة الرئيس ونداءنا للحكومة التونسية ونداءنا للسلطات القطرية أن تتخذ من الإجراءات ما يجعل التونسي لما يخرج من تونس يخرج على عقد صحيح. أهم المشاكل اللي تتلخص في كونه السفارة التونسية ما هيش قائمة بالواجب نتاعها تجاه المواطن التونسي اللي موجود هنا. الوكالة التونسية للتعاون الفني ما هيش قائمة بالواجب نتاعها، ما تعطيش المعلومة الصحيحة اللي باش يجي هنا. ثالث حاجة اللي هي المشكلة في المجلس، عندنا مجلس نتاع جالية، مجلس الجالية هنا ماهوش قاعد يخدم بعد الثورة، تأسس بعد الثورة لكن ماهوش قاعد يخدم في مصالح المواطنين، يخدم في مصالحه الشخصية. تونسي يلزموا يخمم في حاجة لأنها تونس حبت لها وقت باش تقف على ساقيها، دونك يلزم الناس الكل يد في اليد، يلزم يكون إنسان عنده يخمم شوية بعقلانية، مش اليوم أنا بطال غدوة يلزمني نخدم. محطة هامة توقف عندها السيد محمد المنصف المرزوقي رئيس الجمهورية المؤقت في زيارته إلى دولة قطر، وهي زيارته إلى جرحى الثورة الذين كانوا في الصفوف الأولى للدفاع عن حرية البلاد وكرامة شعبها. رد اعتبار وكلمات شكر، وكم من رد اعتبار وكلمات شكر تكفيهم.